والنبي صلى الله عليه وسلم المعركة الكبرى الفاصلة أخذ النبي صلى الله عليه وسلم يلح بالدعاء، يطلب الله، يستغيث بالله، والنبي صلى الله عليه وسلم رافع يديه يقول اللهم أنجز لي ما وعدتني، اللهم إن تهلك هذه العصابة ولا تعبد في الأرض. الله. ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم أبشروا فقد وعدني الله إحدى الحسنين، والله إني لأرى مصارع القوم إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم ب1000 من الملائكة مردفين. الله. فهزموهم بإذن الله، هذه النتيجة. ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا، من أسباب النصر أفرغ علينا صبرا، صب علينا الصبر، ثبت أقدامنا ثبات، وانصرنا على القوم الكافرين. النتيجة ارتفع السلاح الأعظم، فجاءت النتيجة فهزموهم بإذن الله. وقتل داود جالوت. الله أكبر. كم اليوم نحتاج إلى هذا السلاح؟ هذا السلاح أي ضعيف في الدنيا يستطيع أن يمتلك هذا السلاح. سلاح متاح بين أيدينا جميعا، وليكن معنا دائما وأبدا. سلاح المؤمن الدعاء، وهو أقوى سلاح، والله بيده كل شيء. والمهم والمطلوب منا هو شيء واحد، أن نكون في صف أهل الحق ومعهم، وأن لا نقف في صف الباطل، وأن لا نكون من أهله. وفي أمان الله، وإلى لقاء بكم قريب يتجدد بإذن الله جل وعلا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.